السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير بصحة جيده. شوفوا راني فرحانة بزاف بهذا ال commentaire. شوفوا كي قريته هكا دمعه جاتني، اقسم بالله العلي العظيم. قريته للماما، شوفوا هذه قالت لي، قالت لي شوفي يا بنتي هذا ال commentaire ماشي ليك، لماماك، امانه وصليها لها. قالت لها يا سيدتي المحترمه، احييك تحية تقدير واحترام ونهنيك اللي ربي رزقك ببنت ما شاء الله تبارك الرحمن. وقالت لها دعميها وما تخليهاش نص الطريق. شوفي نقسم لك بالله انا لولا دعم الام تاعي ما راني وين ما راني دروك، اقسم بالله العالي العظيم. شغل حتى ولو ما نجحت، حتى ولو ما نجحتش، الحمد لله هي كي راهي متواجدة في الدنيا ومتواجده معايا وتدعمني، هذاك هو اعظم انجازاتي والحمد لله. ان شاء الله نفرحها باذن الله. وتاني نشكرك على هذا ال commentaire، ربي يحفظك. واللي عندها ام كاع ربي يحفظها لها، واللي ماتت الام تاعها ربي يرحمها. ونبغيكم ونموت عليكم، هذه هي اللي نقولها لكم. ميرسي.